يا أيها العمر السريع خذلتني ووضعت أحمالا على أحمالي، خذني إلى عمر الصغار لأنني لم أنته من ضحكة الأطفال. يا أيها العمر السريع خذلتني ووضعت أحمالا على أحمالي، خذني إلى عمر الصغار لأنني لم أنته من ضحكة الأطفال. السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، صحتكم لاباس. فيديو جديد ونهار جديد. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يلقى خياتي كامل بخير وعلى خير. جبت لكم فيديو متنوع من الصباح للعشيه، فيه وصفات، فيه صله اقارب، فيه بزاف المتعة والافادة وتونسوا ان شاء الله. نقول لكم صلوا على محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كما راكم تشوفوا الفيديو بديت لكم من الصباح. الروتين اللي فات اللي كانوا شافوه روتين تان هايل. في اخر النهار غسلت اللوبيا في الليل بعد ما كملت شغلي، شمختها. يبقى لازم غير نوض الصباح نلقاها مشمخه، نديرها تغلي، نحي لها كامل هذيك الرغوه اللي تكون من الفوق، وبعد ما تغلي نحطها ترتاح شوية، نرمي لها هذاك الماء الفوقاني اللي يكون شفاف وفيه ريحه مش شابه، نرميه كامل. في côté واحد اخر ندير la sauce بالبصل بالخضره بالثوم بالطرشي هذاك اللي كنا خبيناه كيف كيف. ندير صوص حمراء الله الله، نرمي اللوبيا تاعي تكمل الطيب، نزيد معاها وصله، parce que تعرفوا اللوبيا الاغلبية ماشي ولادي كامل ياكلوها، هذا الباذنجان ماشي كامل ياكلوه، صافي نسيي نخلط لهم. ودائما كي نديروا شوربة لوبيا عدس نزيدوا معاهم وصلات هكذا خفاف بالخضره اللي تكون عندنا. الباذنجان هذا كنت درته معاكم في وصفه بالتفصيل في قناتي ثانية لمه الدار والطياب، اللي مازال ما اشتركش فيها يشترك فيها. وصفات هايلين تاع كل يوم هكا تاع الاسر الجزائرية، بلا بريستيج بلا هذاك الزوخ. l'essentiel شوفوا نشدوا الحبات تاعنا تاع الباذنجان، نقوهم bien، تنقيهم كامل، c'est normal بعد ما تغسليهم et tout، ونقطعوهم هكذا، تقطعيهم على 4 ولا 5 بالطول، وتزيد تقطعيهم على 4 ولا 5 بالعرض، ça dépend الحبة تاع الباذنجان تاعك شحال تكون كبيرة. تدي زوج حبات ولا حبه تاع البيض، كيما هنا حبه تقدر تكفيكم لزوج حبات. حبه تاع البيض نديرولها شوية ملح شوية فلفل الكحل، دوزنيها ب les épices اللي تحبيهم، ومن بعد تسيي بين هذوك الورق كيما راكم تشوفوا هكا تاع الباذنجان تاعنا، دخلي كامل هذاك البيض تاعك اللي فيه الملح والفلفل الكحل. من بعد نزيدو نرمدوها bien في الفرينة ولا في الدقيق رطب ولا في la chapelure كيما حبيتي، وتسيي ال maximum دخلي بين الورق لداخل باش كي طيب تخرج لنا مقرمشه، تخرج هايلة. الوصفة هذه ننصحكم تجربوها. شوفوا تقدروا تاكلوها هكذا ناشفة كيما راح نوريها لكم دوكا، بعد ما طيبيها تحطيها هكاك ناشفة، تقدري تاكليها مع شلاضه وحدها، مع مايونيز، تخرج بزاف هايلة، ولا ديري لها sauce tomate كيما راكم تشوفوا معايا. تسكرفجي طوماطيش تاعك، الثوم و les épices، كي تشوفي la sauce تاعك طابت bien، دخليهم لداخل هذوك الباذنجان تاعك وتخليهم يتشربوا كامل البنه تاع la sauce و les épices. واذا درتيها حارة ما نحكيلكش تخرج بزاف هايلة. زيدي لها اللمسة تاع المعدنوس اللي انا شخصيا في وصفاتي ما نستغناش عليها للبنه واللون والفايده. راكم تشوفوا هذه هي الوصفة الاولى اللي عطيتها لكم في الفيديو تاع اليوم. تخرج بزاف هايلة، تزيديها هكذا وصله تاع الباذنجان. اللي ما ياكلوش باذنجان تقدروا تقولوا الوصفة هذه بالذات يستبنوها ويولوا ياكلوا الباذنجان. شوفوا نتمنى ان شاء الله كامل تجربوها، شفتوها شحال سهلة. دوك نعطيكم الوصفة تاع ال madeleine اللي فيها زوج حبات تاع البيض كيما راكم تشوفوا، فيها le zeste تاع القارص، فيها نص كاس تاع السكر. نسيو نخلطو bien حتى نذوبو كامل هذاك البيض مع السكر مع le zeste ولا la vanille، كل وحده دير واش حبت، le zeste تاع القارص ولا تاع التشينه. نزيدو هنا الكاس تاعنا تاع الزيت بالعقل كيما نخدمو المايونيز، نزيدوه بالعقل وحنا رانا نخلطو. لازم في الدفعة الاولى كي ديري البيض والسكر تخلطي حتى يتضاعف المقادير ويتغير اللون. من بعد المرحلة هذه نزيدو زوج كيسان تاع الحليب. اللي ما عندهاش زوج كيسان حليب دير كاس حليب وكاس تاع الماء. ودكا هذه المرحلة نزيدو 3 كيسان تاع الفرينة مع زوج les sachets تاع الخميره. كيف كيف الوصفة هذه راني حطيتها لكم بالتفصيل في قناة ثانية لمة الدار والطياب، قناة كما قلت لكم هايلة فيها غير الوصفات البسيطة اللي تنحي حيره. نسيي ندخل هذيك الفرينة le temps اللي ندخلها برك نحبس التخلاط باش ما نخليش العجينة تاعي حتى تخرج لي واسمو العلك تاعها. نسيي نعمر كيما راكم تشوفوا 3 4، نخلي غير شوية من. من les caissettes تاعي ما نعمروش كيما راكم تشوفوا. هنا حبيت ندير لها هذا التزيين اللي عجبكم كامل. ندي مغرفه هكاك تاع العجينة تاعي، ندير لها نص مغرف هكذاك تاع noix de coco ونخلطها تاع الكاكاو noir ونخلطها bien، نديرو في la poche وندير دوائر هكذا ونزين بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا معايا. تخرج لنا هذه الورده بزاف شابه. وديروا ثقبه ماذا بكم صغيره، كل ما يكونوا خطوط رقاق كل ما تخرج شويبه. الطريقة سهلة كيما راكم تشوفوا. كيما نزينوا الميلفاي، نكونوا سخنا ال four تاعنا مليح، نديروه في الطبقة تاع الوسط وندخلوه يطيب. شوفوا ما شاء الله كيفاش خرج هايل، عالي مهوي خفيف شباب. اللي حب يزيد له اللمسة هذه تاع sucre glace يزيد له هذه اللمسة parce que يخرج بزاف شباب. انا درت هذا الشكل اللي راكم تشوفوا فيه اللي شبحته بالعجينه اللي درت لها الكاكاو، ودرت الشكل الابيض simple في الاول. هايليك هنا les caissettes ما كنتش عمرتهم bien، ننصحكم تعمروهم presque حتى الفوق باش الحبة تخرج لكم bombée. الكمية هذه تاع زوج بيضات تخرج لنا حوالي 25 حتى 27 حبه. هاي اللي قسمته لكم، حبيت نوريه لكم الداخل، خرج خفيف مهوي. هنايا ال madeleine هذا كي درتو كانت عندي صله اقارب، رحت ما ديتكمش معايا، رحت لبودواو، بعدها غير رجعت للدار. déjà دوك تشوفوا اللبسه تاعي ماشي تاع manège، انا نحب كي نروح ال manège نلبس هكذا لبسه sport، حاجة خفيفه، baskets et tout. mais رجعت مزروبه وكان راح الحال، ما ديتش ولادي معايا، وعدتهم قلت لهم كي نرجع، parce que انا نحب كي نروح ضيفه ولا عراس ولا وليمات اللي ما يكونوش فيهم دراري ولا راح نديرونجيهم بالاطفال ولا عندهم لا غير وين نروح يحوسوا على ولادي، نحب دائما نكون خفيفة ظريفة parce que كاين بلايص ما يوالمش ندو ليهم وليداتنا. وعدتهم كي رجعت، غير رجعنا تمتم تعرفوا الواجب هكا صلاة ولا حاجة خفيفه، ومن بعد ديتهم ل Dino Park اللي ولا حاكم عليهم، ديت معاهم جارتي ولادها، قلت هكذا باش نفرحوهم تكون خرجه عائلية مليحة. كما راكم تشوفوا راهم فرحانين. نخليكم تعيشوا معنا الاجواء ونرجع لكم ان شاء الله في نهاية الفيديو. نقول لكم صلوا على محمد. تحليلهم كذا كيكونوا جماعة. او جماعة. تقوى، شوفي اللي يغلط هذيك. ما ديري شعلة، ما ديريهاش، ما ديري شعلة. ها. هاي فوتو بالشادي ولا؟ ياك شادي سيناه بنتي وما هذه ندخلوكم في ديروا ولا عشان هذه هايلة. اوا هادي. تدخل معنا ولي. 9 خلاص، 9 خلاص. ايه خلاص ندخلوا حنا. هي بزاف. تاع الكبار هذه. ماما شوفي طول تاعي شحال. اه bien. بعد. ما شوفي. اوه مامي وين نركب؟ وراك هيثم؟ نو راني هنا يا عمري ما تخافش. طل من الطاقة. راك هيتومي، هاني هنا ماما، هاني هنا ماما، هاني هنا حبيبي، هاني هنا. هاي لك وليدي، هاني. ولاح هيدا ولاح. وليك هيدا، وليك ماماتي. هيا ماما. قعدوا اللور parce que اللور تسوكوسي هايلة. القدام ثاني الوسط آه. اللي متواسي. خلاص قعدوا قدامنا اللور هايلة. ما يحتاجوا يشوفوك. ريتاج وتطوى. Non هيا روح تركب. هاني مامي هاني. ايه هي الدور تاني على بالك. هيثم. يا أيها العمر السريع خذلتني ووضعت أحمالا على أحمال، خذني إلى عمر الصغار لأنني لم أنته من ضحكة الأطفال. يا أيها العمر السريع خذلتني ووضعت أحمالا على أحمال، خذني إلى عمر الصغار لأنني لم أنته من ضحكة الأطفال. يا أيها العمر السريع خذلتني ووضعت أحمالا على أحمال، خذني إلى عمر الصغار لأنني لم أنته من ضحكة الأطفال. اللي لحقت معايا حتى لهنا في الفيديو نقول لها يعطيك الصحة. حبيت برك نسقسيكم خياتي ولا غير من القلب، قولوا لي شكون فيكم كما نقولوا شبعت الصغر وما تحبش تعاود تولي هذوك الايام تاع اللعب تاع الطفولة، شكون اللي ما تستمتعش كي تكون هكا تلعب مع وليداتها؟ ولا غير حبيت برك نعرف التعليقات باش نشوف est-ce que انا اللي راني normal ولا نتوما اللي راكم normal. حتى لهنا خليكم ونقول لكم نتمنى لكم الخير ونتلاقى في فيديو اخر في امان الله ومع السلامة. يلا البنات.